اهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. غدا ان شاء الله غادي يكون عندنا سباق رائع اللي غادي يدوز في شونط كورس ديال كابورغ اللي غادي تكون في دوله فرنسا، اللي غادي يكونوا فيها 16 المتنافس. هذا السباق هذا غادي يكون في كابورغ، اللي كما غادي نعرفوا حنا الميتينغ ديال كابورغ راه تنعرفوا البيس كي دايره. بيس الخويا اللي تتنوض في لاكورد راه تدي لافونتاج بزاف. الا مشيتي دوزيام ايبيسور ولا تروازيام ايبيسور راه تقدر تخسر في التيران. كما تنعرفوا حنا التيران ديال كابورغ يوهان لو بورجوا مسيطر على داك التيران بدون منازع. كذلك تتواجد عندنا فرانك نيفار تا هو كذلك اللي تعرف كيفاش يسير في السباقات، دافيد توما، اليكس ابريفارد، ايريك رافان، لي دريفر ممتازين في فرنسا. قبل ما نبداو التحليل ديال السباق ما تنساوناش دعمونا دائما بجيم وابوني باش دائما نوصلوا لكم اخر الاخبار، نوصلوا لكم لي نيميرو اللي تنقولوا حنا غادي تقدر تدخل في هذا السباق هذا، وباش نعطيوكم دائما الجديد. دائما ما تنساوناش دائما بجيم ابوني، نعاود نقول عاوتاني دائما جيم وابوني. السباق ديال غدا اللي تنقول فيها 16 متنافس كما تنشوفوا الخيول غدا تكون عندنا جوج ديال لي بلوطون. عندك من 1 حتى 10 غادي ينوضوا في 2750، حيت غادي تيتقسموا من 1 حتى 10 غينوضوا في 2750. هذا من 1 ل 10. وبالنسبه من 11 ل 16 غادي ينوضوا في 2775. بالنسبه للخيول اللي كاينين في 2775 اللي مروندين لهم خير صحاح، ولكن كابورغ شويه تنقول لنا شويه صعيبه، لان الروندمون فيها تيقول لك الخويا اللي اي اونطرين تقول لك الخويا اللي تروندي 25 متر تتكون شويه صعيبه. ولكن حنا تنقول المرشح للفوز هي فلور فاتال اللي العوده ديال غادا تواجد عند لونطريمون ديال فرانك نيفار. ما نحكموش على السباق الاخر ديال اللي درت في السابل دولون، العوده كنركب عليها روشار فلاتلي درت سيزيام، هذه الا بريباراسيون لهاد لاكورس هذا. ولكن السباق اللي كانت عجباتني انا هي اللي كانت جرات في سانت مالو اللي كانت على المسافه ديال 2950 متر اللي ركب عليها بلوكان اللي كان عاود دريفر ديال تيدير المونتي وتيدير لاتلي، وكانت مرونديه 25 متر جرات مزيان دار بها الفينيش وجات. حنا غدا غادي نقول انا العوده مروندو على 25 متر، وفرانك نيفار غادي يعرف كيفاش يسير بها السباق ويقدر لما لا الفوز. كذلك حطيت رقم 16 فيديليتي العوده ديال فيكتوريا دريم اللي غيركب على جون فيليب ديبو. كما تنعرفوا الخويا ديال جون فيليب ديبو ديما في كابورغ راه مزيانين. فيديليتي الكورسه الاخرى ديال اللي كانت جرات في لو مون سان ميشيل العوده كانت ديسكاليفات في هذاك السباق وكانت مرونديه 25 متر. كما تنعرفوا هذا السباق هذا راه تنقولوا سباق شويه سهل، ولكن اللي قبل منها السباق اللي قبل منها راه كانت جرات فير وكانت دارت دوزيام في ديبار ديال لوطوستار في 2150 متر اللي كان ربح الكوري ديالها فرانشمان. كل كان هنا مروندي 25 متر كنت غادي نقول انا غادي يوصل لاريفي العوده ومجدين لهاد الكورسه. كما تنعرفوا راه هاد الكورسه هذه غادي تكون شويه كورسه سهله، لان كما تنعرفوا 2750 الخيل كان بريمير بوطو راه ما كاينينش شي خيل صعب. كذلك حطيت رقم 15 فاكير دوماي اللي غيركب عليه لوهان بورجوا اللي تعرف كيفاش يسير السباقات في كابورغ خطير، غيعرف كيفاش يديماري به، لان تنعرفوا العود رابيد. ما نحكموش على السباق الاخر اللي كان دار به، راه كان السباق الاخر اللي كان جرى فيه ال 15 وكان ديسكاليفا به. هذاك السباق راه كان شويه كنجراو في لو مون سان ميشيل وكنركب عليه دافيد توما، العود مشى ب 3 دراهم فاصل 40 اي مشى العود مشى كرون فافوري في هذاك السباق، وكان مروندي 25 كل ما ديسكاليفاش في هذاك السباق راه كان غادي يربح. ولكن من بعدا كان جرى في سان بريو العود كنركب عليه موتي من الديبار لاريفي، ما عقلش على هاد الخيول. كذلك حطيت رقم 7 فونتازيا لوف السباق الاخر ديالها اللي كانت ربحت راه كانت انتصرت مزيان، والعوده كنركبها اماري ستانا برونتي اللي كان اركبها في هذاك السباق. ولكن من بعدا كنركب على دافيد توما في كابورغ وكان جرات مزيان، ولكن ما كانش مرونديه 25 متر وكانت نايضه بريمير بوطو. والخويا اللي كانوا يجراو معاه راك خويا المزريم امثال كرازيا، ولكن هذاك السباق كنركب فيه ربح فيه ليوهان لو بورجوا. دافيد توما راه غادي يلصق في فلور فاطال اللي تنقول انا غادا تجيبو لاريفي. كذلك حطيت رقم 4 ديزيو جوسلان اللي كان عجبني في الكورس اللي كان دار في لاكابيل وكان دار فيها تروازيام. وكذلك حطيت رقم 2 داغوينو اللي تنقول انا الكاتريان بلاص اللي كان دار مزيانه، و
دا البروفانس الا العوده كورسه كنجريو على 7 المليون بريباري في هذيك لاكورس باش يجيبوا لهاد الكورسه هذه، حما كما تنعرفوا العود رابيد بزاف. الا ناضا تروازيام في لاكورد والكورسه مشات الخويل مشاو مزيانين راه غادي يوصل لاريفي. كذلك حطيت رقم واحد ايموسيون بلو اللي تنقول انا مزيانه ديال كوتس، لان كما تنعرفوا عائله كوتس راه خطيرين، راه ما تيجيبوا لك شي عود الا وتيحطوه. الا جينا غنلعبوا هو راه كاين الجرة مع فانتازيا لوف لا لين ديال السبعه والواحد. نعاود نقول الا جا السبعه في لاريفي راه عرب الواحد راه كاينه في لاريفي، راه حيت بجوجهم جراو في كورسه ديال 2400 متر ديال لوطوستان وجراو في امين. كذلك جرا الكورسه قبل من بعدا جرا في كابورك، راه حيت عنده ليكسبيريونس، الواحد راه عنده ليكسبيريونس في كابورك كنجرا، وكركب عليه فرونك نيفار اللي كنجري على مسافه ديال 2750 متر، اللي هذاك السباق اللي كان حتى كانت تواجد به فونتازيا اليوم. جراو في كابورك بتاريخ 9 جويي، مشاو للتيران ديال امين في 17 جويي، صدقات الواحد صدقات فونتازيا اليوم غالبه الواحد. ها هما رجعوهم دابا مما غادي نقولوا الواحد والسبعه 100% غدا في الكانتي. نعاود نقولها الواحد والسبعه اتونسيون منهم غدا في الكانتي راه يقدروا يدخلوا في كومبينيزون مع 5 الاولين. كذلك حطينا رقم 9 اللي تنقول انا عندها لا شونس في هذا السباق ايميليو ستار. علاش غيركب عليه جي لورميني اللي دار به تروازيام بلاص خطيره، والعود راه نايت في بريميوم بوطو الا مشات زهق ليهم اتروازيام في لاكورد راه غادي يجي. حيت السباق اللي كان جرى في ليزيو راه جرى مع خيول الطير، راه واحد العود تيركب عليه موتي لونطريمون ديال لوبيك، راه عاود تيطير هذاك العود، راه كل كان هنا غيروندي 25 متر راه غادي يربح بدون منازع. كما غنعرفوا حنا لي دو باز ديالنا في هذا السباق هذا هما 8 و 16، ولي شونس ريغولي ديالنا هما 15 و 7 و 4 و 2، لي زوت سايدر ديالنا هما الواحد و 9. هذا بالنسبه للترشيحات ديالنا، ولكن دائما ما تنساوناش بجيم ابوني باش نوصلوا لكم ونعطيوكم دائما التحليلات ديال السباقات اللي تدوز بدوله فرنسا. قلنا لي دو باز ديالنا هما 8 و 16، ولي شونس ريغولي ديالنا 15 و 7 و 4 و 2، ولي زوت سايدر ديالنا الواحد و 9. ولكن راه دائما تنعرفوا بان حلبة كابورك راه دائما تتخلق فيها المفاجاه، حيت حنا ما تنعرفوش الكورسه كيفاش غادي تمشي. حنا التخيلات ديالنا كما تنعرفوا حطينا الخيول اللي تنقولوا حنا حطينا الكورسه كيفاش غادي تمشي. تنقول ان 8 يقدر ينتصر في السباق، ولكن راه ما تتعرفش منين كيفاش الكورسه يقدر 8 يتبلوكا في لاكورد ما يلقاش منين يدوز، يقدر الكرارس يكونوا غاديين تيتحبسوا بعضياتهم، يقدر يديسكاليفي. لان كما تنعرفوا الكورسه ديال لاطلي راه ما تقولش هذا العود غادي يربح، راه حيت فيها ديسكاليفي، راه يقدر يكون غادي يربح حتى تيهز رجليه. راه هذا هو العامل الوحيد اللي كاين في هذا الطروط اللي شويه صعيبه، هو تيديسكاليفي. حنا ما علينا نتمنوا لكم حظ موفق، ونتمنوا هاد الترشيحات ديالنا اللي عطيناكم الدخل، والى اللقاء.